مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. قبل ما ابتدي أي حاجة، الأستاذ مارك رزق الملحد اللي بيحاول يثير الفتنة في القناة، وبذكره بالاسم لأن ده إنسان طول الوقت بيقوم بازدراء الأديان، بيسب على الكهنة والقصوص والأساقفة وبيسب على كل حاجة. انا مش عارف ده اسمه ايه بالظبط، لكن ممكن يكون ده اسم وهمي، وانا بقول له يا عم انا مش عايزك تكون موجود في القناة. اللي بيسب على الكهنة والقصوص ورجال الدين ده يبقى انسان وهمي، ولا انا هكون زي المسيحيين المهجر اللي بيحاولوا يشعلوا الدين بالسياسة ويخلطوا السياسة بالدين. انا راجل مواطن مصري وبحب بلدي وبحب كل من بيرقصني، من اباء كهنة او البطريرك او الرئيس. ولكن اليوم شاهد ما تفعله الدولة مع رهبان دير الانبا بشوي بوادي النطرون، وهو يعني مقال رائع. وصلت القوافل الطبية المتنقلة بمحافظة البحيرة عملها بمدينة وادي النطرون بالطعم المواطنين والرهبان بلقاح كورونا بدير الانبا بشوي، مع تقديم كافة أوجه الدعم والتسهيلات اللازمة تيسيرا على المواطنين لضمان تطعيم جميع الفئات المستهدفة، في ضوء جهود الدولة بالتوسع في تطعيم كافة فئات المجتمع بلقاحات فيروس كورونا للحفاظ على الصحة العامة للمواطنين وللحد من الإصابة بفيروس كورونا. قوافل طبية لتطعيم المواطنين والرهبان. وكانت القوافل الطبية المتنقلة بدأت بالفعل عملها بالمناطق النائية بقرى ومدينة وادي النطرون لتطعيم المواطنين بلقاح كورونا بالمنازل والمحال التجارية والصناعية منذ 4 أيام، تحت شعار في حب مصر، مع تقديم كافة أوجه الدعم والتسهيلات اللازمة تيسيرا على المواطنين لضمان تطعيم جميع المواطنين. كمان وفي سياق آخر، نظم مستشفى إيطاي البارودي العام برئاسة الدكتور رضا بكر مدير المستشفى يوم في حب مصر بحضور كامل لإدارة المستشفى، وأجرأت عدد 26 عملية جراحية بكافة التخصصات مجانا. شملت 5 عمليات استئصال اللوز، و5 عمليات و3 عمليات بواسير، وعملية دوالي خصيتين، وكيس دهني وطهارة، وانسداد معوي، و2 ولادة قيصري، و2 فتق سري، و3 عمليات استئصال مرارة، وعملية لسان ملتصق بواسطة أطباء متخصصون بقيادة الدكتور أحمد رزق رئيس قسم الجراحة، والدكتور عبد السلام المرسي رئيس قسم العمليات، والدكتور وائل خيري رئيس قسم الأنف والأذن، والدكتور حازم سويلم أخصائي تخدير، وطاقم تمريض متمرس. وجميع الحالات بحالة مستقرة وتحت الملاحظة بأقسام الداخلي بالمستشفى. ومن جانبه توجه الدكتور محمود طلحة وكيل وزارة الصحة بالبحيرة بالشكر لكل القائمين على هذه الملحمة الطبية وعلى هذا الجهد المبذول والأداء المتميز، مؤكدا على استمرار تنفيذ هذه المبادرات لتخفيف المعاناة عن كاهل المرضى، وأن صحة البحيرة مستمرة في الارتقاء والنهوض بمنظومة الرعاية الصحية، والعمل على توفير الخدمات الصحية المتكاملة للمواطنين من خلال تطوير ورفع كفاءة المستشفيات العامة والمركزية بالقرى والمراكز. وأما بالنسبة للموضوع اللي بيتكلموا عليه بخصوص أبونا مكاري وما يدور حول إن كان أرثوذكسي ولا كان خليط بين الأرثوذكسية وبين البروتستانت، ونظرا لأن أبونا مكاري يونان كان بيروح الأماكن البروتستانت، أنا مش فاهم إيه وضع النزاع إن كان هو بيعمل كده. الله يعلم بكل شيء، الله يعرف ده يعني الحقيقة فين، وهو اللي عارف كل حاجة بالتمام. كمان عندنا معجزة نزول زيت من سورة العذراء أم النور من كنيسة الأنبا بشوي بورسعيد، والمعجزة مستمرة من 25 سنة. لاحظ بالفيديو استمرار المعجزة، والكلام ده احنا اتكلمنا فيه قبل كده، وكلام رائع لا نقاش فيه ولا جدال. طبعا في ذكرى
نيافة الأنبا بسادة بأخميم يترأس الاحتفال بعيد الأنبا بشوي. وطبعا احنا عارفين كل حاجة عن الأنبا بشوي، الرجل العظيم اللي كان بيربط شعر راسه عشان يظهر قدام ربنا، ويظهر انه شخص عظيم، مش يظهر يعني انه هو فعلا انسان عظيم جميل جدا جدا. كان بيربط شعره عشان ما ينامش لحظة واحدة وهو بيكلم ربنا. وزي ما قلنا الفيديو اللي هو استمرار معجزة نزول زيت من سورة السيدة العذراء أم النور من كنيسة الأنبا بشوي بورسعيد. المعجزة دي حضر فيها سيدنا الأنبا تدرس مطران بورسعيد وبجواره أبونا بولا وكيل المطرانية، والمعجزة مستمرة من 25 سنة تقريبا. سورة أمنا العذراء تنضح بالزيت طوال العام، بركتها تكون معنا أمين. بداية المعجزة كانت من 28 سنة لسيدة تدعى سامية يوسف، كانت متجوزة ولكنها كانت بعيدة تماما عن الله، والكنيسة كانت ترفض مقابلة الكهنة وتدخن أكثر من 40 سيجارة في اليوم. وبعد جهود خارقة قررت أن تقصد إلى الكنيسة، وهناك سمعت عظة عن الندم فأغرقت بالدموع ملابسها، وظلت تواظب على الكنيسة وأسرارها، ولأنها أصيبت بسرطان الرئة وطلبت بركة السيدة العذراء التي ظهرت لها وتحققت معجزة الشفاء. فريق التمريض لم يكن ظهور العذراء لسامية مجرد مصادفة، فقد جاءت السيدة العذراء ومعها أليصابات والقديس الأنبا بشوي والقديس أبانوب الذي جاء في شكل طفل صغير، وهو ما أطلق عليه فريق التمريض الذي صاحب إتمام الجراحة بنجاح. ومنذ ذلك الوقت، أي منذ 28 سنة، وصورة السيدة العذراء أم النور التي كانت خلف الدير الذي كانت تنام عليها سامية تمطر زيتا معطرا، بركة وشفاعتها تكون معنا آمين. الحقيقة لو قعدنا نتكلم من هنا للصبح مش هنقدر أبدا يعني نوفي بمعجزات السيدة العذراء أم النور ومدى شفاعتها لينا أمام ابنها الملك ملك العرش السيد المسيح رب المجد. وإن شاء الله بإذن الله دايما نديكم كل أخبار حلوة وأخبار سارة، ونتكلم عن معجزات أمنا أم النور القديسة العظيمة، ونتكلم عن الأنبا بشوي الرجل العظيم الرجل الكامل الذي حمل السيد المسيح فوق أكتافه. وإن شاء الله بإذن الله ربنا يتمجد ويبعد عننا كل شر، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم آمين.